أفكاري نمحازاي حماق زي هوصو طعم سبيو نستاغن ترر زبالتيا محازاي ناب سدت مسوصت بدحريا رب شيء بلن نيرو أنا دما زل حابريتا كلي نقرأ سلامتا أي رساخون فتوات خطاتلتين قعب سلام متساخم نلو معلت حيزلكم زمتساخم مدب دما مدب انتاي تمخرون الزبل هند حافتي أب كومنت صحافة لي زانتا أي حيزلكم مزيه أنا كم تقول لك زين هيز حافتي زانتا أم ديم سوداخو حسابي كافلايه نسخاتكمون زانت حافتنا سمعكم مسوداهم حسابكم من مخرخمن كم تلمود أب كومنت نختصفور الله أقدمه بتحتنا كلا بوكم يفوتو نبزانا إذا حافتنا زانتا قبلكم سناي مكتتال إذا إذا حافتنا زانتا كم زياسبل سلام أبو حافتي سلام كيف زح كبرت حافتي أنا كل جزء زكاتات لكي بخلت الجوال وان سابسكرايب غير الكلهو مخرطاتكي كاب مصحف تنببيوم زلخ ايو زمسلني بزو حسابوني مهار اللي يغني اللي صحفتي طعمي زمسجن ان انا بزمصني كاتخلخو اب حفتي لومي كصحفلكي زغددن غداي ناي محازاي عارك اللوا اذا عاركا بحاده اينا نفلطو مالتي اب سرح اب حاده تكال بحاده نسرح نيرنا مجمريا ليلانا بخلتشحن شومنتن عامه مرتيو اشعو محازاي قديما فوتياتو نيرا كاب جزا أنام بباي مسلاني نسون إن دا غربا مزيو بدحريو محازاي بخلتشحن تشعتن عامة تمرت ناب سعود عرب مزيا كتمزق غلا بسلكي يخد لخو إلى توئي الشيلو مرقوة بدحريو جن نعي ربي شبيلوني بقى أبي بسحت كما يبلت النابلة أتن قبيلوني أنا ون أبحاد عدس لزنبرنا كل حابريتا يهبونيره محازاي أبزمس بسحت ون نجيريو دسيلوه انقع بسلام أتواتيلو بدحري أون يدراولو نيرو قدمي أنا ممزأيون كمزأ نابو إلوا نونو إلاتو بدحري وأنا مزيه بعلا أيات تقبيلاتني إنا أبزي مسمز أخو أنا كمستعذب كوو بعلا أيات تغيراتو ينقراوني بخلت شحن عسر تخلتن عامة مرت دما سحادة ودي تفاليتا أنا نسغان بحادة أين خونا إلاتو نسوون الشعو وليدو إتاز ولد الله قوال دمام كهلا حدار غير أي حزي بدحري إذا الزنبرة كونتات عدنا سلكا ألشو بعلو دوي لله بخندي لمناخع أبحد عامت تعاريقهم مالت نسا جميراتو زنبرة فغري أي تساخ علان بدحري وأبكل تشحن عسر تشوعتن مسكرم تعاريقه شدش تورحي تصبق يداول نيرو بدحري أجن جوالو تبالاشياتو بغتا أيوم زرخو أبز أيدما نقر جميرو نسا كل جزء كدواولو إياه تدلي جندما سلكي سلا زي جزء أب كلتا سومن قال يوم سدواولو نير حدا جزء دما كدولة لك إياه إلو واست أفيو بدحريو بعلا دويلاتلو بس دوالتلو يكرتا حميمة سلا زنبركو إياه تأفيه ما يسألوت يك أنية إلو واشيلا صغيلة بدحريو ود نتدواولو نيرو كابو نخت عزاويلا بجزا ود اللي إلاتو الشيلو بدستا تقبلو نجزا كنجرومية إلو سلك عصيو بدحريو جن لعلي ورحي طفيو بقى محازاي حرق إلا بقى دحر حزي أي دوللو انت دولة أي العلو إلا دحر ورحن جلنجن بعلو دقاقيمو دويلو الله بحاد إينا نيرنا أب مسمر العليمو انتاي كم زبل نسمعو إليه حزوون حميمة أب ما يسألوتيك أنيه إيلوه نساقن محرت يورد الكايلا نشتي مسعللو تعازيو حزي نساحة شيئيو أي فكرنن إياه زبل أنا دمات عقست جبر إياه زبلة مخنياتو أنا نخلت يومي فلت أمي حزاي نابز مسمزت بزوح فتنتات يحلفو كم زفكراوني نقرنن يرؤي كاب تقباراتون يعذبني رأيه صبايون طعميو محازاي قرب ترر زبالسيا نسجن حما غي وطن حزس نعي مسمع عبيات النقية نسخي انتاي تمخريا بجزا ود اللي سلا زبالتو أيو تأفي أدا تبلي أبعدي إنها لنا وني حمم نيرئيو إنها حق دا يخوان تبلي تعقستي انتا تقبر دا يحش ولا اسم فللاي زبليو زانتا كما أنا كبلك زد اللي خبرت حافتي حادا دس ولنا نقر مالتنا محازاخي كومو غير تاجاني كي نعوون سلات فلتيو ناتاتهم مفللاي زي كونس ناتاتهم فقري ناتاتهم صبق نقر نرئيخي كومو غير كي مجنا أكس ملكت كنعنا مخانو إلي أنا تردي أيومو كنعنا خنلبونا خنس بتعمي دس هيلني أنا ون بزقاطامي كل عينة محازة حدا عينة كم زي كونت كل تغاميتك كل حق كم زي كونت كل قدائتك ون أيكونت إلي أنا سأمن اللمو بقى دس زبل ملكت صبق محزنت إيو أنا رئيلك استعذب كل كي كاوزان تاهم على كاوت إلى كبلك زدلسي زي أفكاري أسي بحق إيو حامي مسل زخانة
ፀገም ስለ ዘጋጠሞ ኢለ ንዑ ጥራሕ ትእመኖ ኸይብለኪ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ከምዚ ንሰምዖ ንሪአን ዘለናሲ ዝኾነ በቃ ማለት እዚ ድራማ እዩ ይሕሽወንለይ ወይ ይሕሽዋለይ ኢልካ ንባዕሉ ከጠርጥሮ ብዘይትኽእል መልክዑ ንብዙሕ ዓመታት ዝሽውዳ ዝሕስዋ ዝነበረ ብድሕሪኡ ግን ድራማን ሓሶትን ምዃኑ ከም ዝፈለጠት ኣብዚ ተደጋጋሚ ክፅሕፋ ከለዋ ዋላ ካልእ ባዕለን ክዛረባ ክሰምዕ ከለኹ ሓደ ሰብ ሓሚመየ ተፀጊመየ ስለ ዝበለካ ዝኾነ ዓይነት ምኽንያት ከቕረበልካ ከሎሲ ሓቂ ኢልካ ኣሚንካ ክትቅፅልሲ ዝኾነ በቃ ይጎድአካ ኢለ እየ ዝኣምን ንዕኡ ጥራሕ ኣይትጉዳእዮ ንስ ሰብሲ ኣይትጉዳእዮ ኣይትፅሎሞ ብግዚኡ ብገንዘቡ ኣይትላገፀሉ እምበር ሓቁ እዩ ስለዝሓመመይ ዝጠፍእ ዘሎ ስለዝሰኣነዩ ዘይድውለለይ ስለዝሰኣነዩ ብዓዲ ዘይወድአለይ ዘይሓገዘኒ ዘይደገፈኒ ኢልካስ 100% ኣሚንካ ምፅባይ ማለት ኣነ ብጣዕሚ ከቢድ እዩ ዝብል ድሓር ይሃስየካዩ ኢለ እየ ዝኣምን ስለዚ ኣነ ንዛ መሓዛኺ ከማኸራ ዝኽእልሲ በቃ ሓቂ ድዩ ሓቂ ኣይኮነን ሓደ ፈጣሪ እዩ ዝፈልጦ ስለዚ 100% እውን ሓሚሙዩ ናብ ማንጨሎት ከይድዩ ኢላ ኣይትእመኖ 100% እውን ሓስዩ ኢላ ኣይትጣራጠሮ ኣይትኽሰሮ ግን ዕላማኣ ስራሓ እናሳኽዐት ከላ ዝኾነ በቃ 50 ብ50 ኮይና ሂወታ ትቐፅል እየ ዝብል ከምኡ ክብለክ ከለኹ እንድሕር ደኣ 100% ሲ ኣይሓመመን ሓስዩ ኢላ ዝኾነ ዓይነት ውሳነ ወሲና እሞ ዓዲ ምስከደት ሓሚሙ እንድሕር ደኣ ፀኒሕዋ ሕማሙ ኩሉ ነገሩ እንድሕር ኣረጋጊፃ ንዝኾነ ሰብ ሓቲታ ድሓር ክትጣዓስ ትኽእል እያ ምክንያቱ ንዕኡ ብዘይ ምእማና ሓሚሙ ከሎ ብዘይ ምርዳኣ ክትጣዓስ ትኽእል እያ ሓሚሙ ኢላ ኣሚናቶ ከም ዝሕስዋ ዝነበረ ዝኾነ ዝተሓብአ ነገር እንድሕር ደኣ ረኺባትሉ 100% ንዕኡ ጥራሕ ኣሚና ብዙሕ ነገር ከሲራ እንድሕር ደኣ ከይዳቶ ከዓ ድሕሪ ግዜ ክትጣዓስ ትኽእል እያ ምክንያቱ ንሓደ ወዲ 100% ኣሚና ብዙሕ ነገራ ከሲራ ብዙሕ ነገራ ንጎኒ ገዲፋ ንዕኡ ጥራሕ ተፀቢያ ድሕሪ ዝኾነ ሰዓት ሓሶት ከም ዝኾነ ኣብ ሓሶት ከም ዘሎ ናብ ሓሶት ከም ዝኣተወት ንሓሳዊ ትፅበ ከም ዝነበረት ንሓሳዊ ኢላ ብዙሕ ነገራ ከም ዝኸሰረት ምስ ተረድአት ድሓር ክትወፆ ኣብ ዘይትኽእል ከቢድ ጣዕሳ ክትኣቱ ትኽእል እያ ስለዚ ብፍላይ ወዲ ዓዲ ኽነ እንድሕር ደኣ ኮይኑ ናበይ ይኸይድ ኣበይ ይውዕል ምስ መን ይኸይድ እንታይ ዓይነት ሂወት እዩ ዝሕልፍ ሓቲትክን ከረጋግፃ ትኽእል ኣይኽን ንሳን ንስኽን ኮይንክንሲ ክሕስወክን ዘይኽእል ሰብ ሓቲትክን ኣረጋግፃ እየ ዝብለክን ብትዕግስቲ ካብኡ ከዓ ዕላማኣ እናሳኽዐት በቃ ልዕሊ ኩሉስ ዕላማኣ ነብሳ ነፍቂራ ንፎትያን እንድሕር ደኣ ስቑኢላ ትቐፅል ኮይና በቃ ዋላ ንሱ ሓቂ እንተኾይኑላ እውን ኣይትጣዓስን ሓስዩ እንተኾይኑ እውን ኣይትጣዓስን ብዙሕ ነገራ ግን ክትከስር ይብላን ብዙሕ ነገራት ዘይከሲራ ምስ ዕላማኣ እንድሕር ደኣ ኮይናሲ ምንም ፅባሕ ንጎ እውን ዘጣዓሳ ነገር ኣይህልዋን ስለዚ ንኩሉ ነገር ብትዕግስቲ ተረጋጊኣ ኩሉ ባህርያቱ ኩሉ ውዕልኡ ኩሉ ትዛረባ ዘሎ ሓቂ ድዩ ሓሶት ብትዕግስቲ ተረጋግፅ ዝኾነ ዓይነት ውሳነ ቅድሚ ምውሳና ዕላማኣ እውን ከይከሰረት እየ ዝብለኪ ኣነ ንሎም መዓልቲ ዝነበረትና ፃንሒት እዚኣ እያ ትመስል ኣብ ቀፃሊ ቪድዮ ክስካዕ ንራኸብ ስስናዮ ንዓኹም ባይ ባይ